على الأصفياء من عترته. أما بعد، فقد كان من فضل الله على الأنام أن أغناهم بالحلال عن الحرام. فقال سبحانه وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تناكحوا وتناسلوا تكثروا فإني أبائي بكم الأمم يوم القيامة ولو بالسحر. وقال: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وصلى الله على محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين. الله أنكحت موكلتي موكلي على المهر المعلوم. قبلت النكاح للموكل على المهر المعلوم. أنكحت موكلي موكلتي على المهر المعلوم. قبلت النكاح لموكلي على المهر المعلوم. أنكحت موكلتي للموكل على المهر المعلوم. قبلت النكاح لموكلي على المهر المعلوم. أنكحت موكلتي وكالة عنها وعن أبيها موكلي على المهر المعلوم. قبلت النكاح لموكلي على المهر المعلوم. زوجت موكلتي موكلي على المهر المعلوم. قبلت التزويج لموكلي على المهر المعلوم. زوجت موكلي موكلتي على المهر المعلوم. قبلت التزويج لموكلي على المهر المعلوم. زوجت موكلتي للموكل على المهر المعلوم. قبلت التزويج لموكلي على المهر المعلوم. زوجت موكلتي للموكل على المهر المعلوم. قبلت التزويج لموكلي على المهر المعلوم. أنكحت وزوجت موكلتي موكلي على المهر المعلوم. قبلت النكاح وتزويج لموكلي على المهر المعلوم. اللهم صل على محمد. بسم الله.